وهناك من يقول يبدأ المسح من الحدث، وهو المشهور من مذهب الإمام أحمد والشافعي، ويستدلون على ذلك بزيادة في حديث صفوان بن عسال من الحدث إلى الحدث، لكنها لا تصح كما قال النووي في المجموع.